سورة الشمس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. واو شين دبا وش شين ميم دبا شم والشم سين زيسي والشمس واو زبا و زاد فزو وزوحا كرا زباحا وزوحا ها ألف زباها وزوحاها أجي وقت والشمس وضحاها واو لام زبا والقاف زبقا والقا ميم زبا ما را زيري والقمري همزة زي زال للزبا إذا والقمر إذا تا زبتا لام كرزبا لا تلا ها للزبها تلاها أجبق والقمر إذا تلاها واو نون زبا ون نون زبنا ونا ها لف زباها والنها وزيري والنهار همزة زي زال لف زبا إذا والنهار إذا جيم لام زبا جل لام كرزبا لا جل ها لف زباها جلاها أجبق والنهار إذا جلاها واو لام زبا واللام يا زبا لي واللي لام زلي والليل همزة زي زال ألف زبا إذا والليل إذا يا غين زبا يغ شين كرا زبا شا يغشى ها ألف زباها يغشاها أجبق والليل إذا يغشاها واو سين زبا والسين زبا سا والسا ميم ألف زبا ما والسماء همزة زي والسماء واو زبا ميم ألف زبا ما وما والسماء وما با زبا با نون كر زبنا بنا ها ألف زباها بناها أجبق والسماء وما بناها واو لام زبا وال همزة را زبر أر والأرض زي والأرض واو زبا و ميم ألف زبا ما وما والأرض وما طا زبا طا حا كر زبا حا طاحا ها ألف زباها طاحاها أجبق والأرض وما طحاها واو زبا و نون فا زبا نف ونفس واو دو زي ونفس واو زبا و ميم ألف زبا ما وما ونفس وما سين واو زبا سب واو كر زبا و سوا ها ألف زباها سواها أجبق ونفس وما سواها فا زبا فا همزة لام زبا ال فأل ها زبا ها ميم زبا ما فألهما ها لف زباها فألهمها فا بيشفو جيم واو بيجو فوجو را زبا را فجورا ها لف زباها فجورها واو زبا و تاقا زبا تاق وتاق واو كر زبا و وتقوى ها ألف زباها وتقواها أجبق فألهمها فجورها وتقواها قاف دا زبا قد همزة فا زبا أف قد أف لام زبا لا حا زبا حا قد أفلح ميم نون زبا من زك أف زبا زك من زك كاف زبك من زكى ها ألف زباها من زكاها أجبق قد أفلح من زكاها واو زبا وقاف دا زبا قد وقد خا ألف زبا خا وقد خاب زبا با وقد خاب
ميم نون زبا من دال سين زبا دس من دس سين كر زبا سا من دسا هالي زبها من دساها أجوق وقد خاب من دساها كذا زبا كذا زبا ذا كذبت زبربت كذبت سا ميم ما پیش مو ثمود دال پیش دو ثمود كذبت ثمود بعد بي طاغين زبط طاغ بي طاغ واو كلا زباو و بطاغ و هالف زباها بطاغ وها أجبق كذبت ثمود بطغواها همزة زي ذا ميم دزم إذم با زبا عين زبع باع سا زبسا باعث إذم باعث همزة شين زبا أشقى كلا زبقى أشقى هالف زبها أشقاها أجبق إذم بعث أشقاها فزب فاق لزبقى فقا لام زبلا فقال لام زبلا هم من بشهم فقال لهم را زبر را سين وبشسو رسول لام بشلل رسول لام قرأ زبلا رسول الله هذه رسول الله نون الف زبرنا قاف زبر قا ناقا سلام زبتل ناقتل لام قرأ زبلا هذه ناقة الله واو زبوا سين قاف بسوق وسوق يا قرأ زبيا وسقيا هالف زبها وسقياها أجبق فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فزب فكذا زب كذ فكذ ذا زب ذا بوا بو ها بيشو فكذبوه فزب عين زبع فع قاب زبقا فعاق را بشر هال زبها فعقروها فكذبوهم فعقروها فزب دال ميم زبدم فدم دال زبدا ميم زبما فدم دم عين زبع لام يا زبلي عليها ميم زيهم عليهم رب زب رب بيجبو ربو همين بيشهم ربهم باز بي ذال ميم زبزم بذم باز بي همين جيهم بذنبهم فزب فا سين واو زب سب فسب واو كلا زب وا هالي زبها فسواها أجبق فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها واو زبوا لام الف زبلا ولا يا زبيا خالف زبخا يخا فبعثوا يخافوا ولا يخافوا عين قاف بجعق باكر زبابا عقبا هالي زبها عقباها أجبق ولا يخاف عقباها